السلام عليكم، كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا لو طرافاي ديالنا. بقاتنا دابا ليطاب ديال لانسيرسيون ديال لي بلوك، يعني الموبلومون بالنسبه للسانيتير ولا بالنسبه للكيتشينيت ولا بالنسبه لا شومبر. دونك ديجا عطيتكم واحد الفيشي ديال لي بلوك، الا ما عندكمش نصيفطو لكم بار مايل. سينون الفيشي اللي كاين هو هذا. دونك انا غادي نحاول نمشي للفونيتر اللي ديجا فاتحو، كنجي للفونيتر وكنلقاه كلاسي هنايا فونيتر، ونرجع ليكزيرسيس ديالي، ولا كندير كونترول تابيلاسيون، يعني الراكورسي كلافي كونترول بليس تابيلاسيون. دونك هنا اول حاجه غادي نبدا بلي زيليمون دو سانيتير. هنا غادي ناخذ مثلا هاد الطواليت، غادي نقول ليه كونترول سي اللي هو الراكورسي ديال كوبيي، ولا كنجي لإيديسيون كوبيي. من بعد كنمشي نرجع للفونيتر اللي خدام فيها، دونك كنقول ليه كونترول تابيلاسيون وكنقول ليه كونترول في يعني كولي. فوالا كيتانسيرا غير هو العطاي ديالو كبيره. دونك هنا اول حاجه غادي ندير، غادي نحاول نصغر ليشيل ديال هذا البلوك هذا. دونك غادي ناخذ كوتاسيون بور كوتي باش نعرف شحال فيه وشحال بغيت نرجع فيه. كنسيليكسيوني لو بروميير بوين، دوزيام بوين عندنا فيه 1.01. نورمالمون في هذه الحاله هذه مثلا غادي نعطيه 0.50، صافي دير بحال غادي نعطيه لا مواتي ديال لاطاي ديالو. دونك اول حاجه غادي ندير، غادي نحاول ناخذ نسيليكسيوني بعدا هو الاول، يعني سواء كنسيليكسيوني هو الاول سواء كناخذ ايشيل هو الاول، لحقاش غادي نصغرو ونكبرو بوتي الايشيل. دونك بجوج بحال بحال. دونك الا خديت مثلا ايشيل كيخصني نشوا لي زوبجي، يعني كيخصني نسيليكسيوني لوبجي ديالي ونفاليدي، ويمكن لي كذلك نسيليكسيوني لوبجي ديالي ونمشي ناخذ اوتي الايشيل مباشره. من بعد هنا كيقول لي سبيسيفي لو بوين دو باز هنا، ولا بد يعني لحقاش هذا نورمالمون 3 ميثود ولا 3 تكنيك باش نقدر نشونجي ليشيل، سواء كنضرب سواء كنقسم سواء كنعطيه الريفيرونس اللي بغيت. هادشي راه شرحته في واحد ليكزيرسيس. دونك هنا اش كنقول ليه سبيسيفي لو بوين دو باز. انا ديجا عارف كيفاش باغي نصغر لحقاش انا باغي لا مواتي ديال هذا. دونك غادي نقول ليه بوين 5. بوين 5 يعني هو كيتعتبر واحد الا قسمناه على جوج هي 0.5. دونك غادي نقول ليه 0.5 اوتوماتيكمون غترجع فيه 0.5 لحقاش هو كان شي واحد تقسم على جوج رجعت فيه 0.5. من بعد غادي نسيليكسيوني لوبجي ديالي ونديبلاسيه، نديزاكتيفي مود اورتو ونحاول نجيبو في هاد لو كوتي هذا في هاد البوان سونطري. نفس العمليه غندير لافابو وندير للدوش. هنا واحد المساله، هاد لابورطه غادي نحاول نديرها كتحل لداخل. دونك غادي نسيليكسيونيها ميروار وناخذ لاكس ديال الكادر. هنا ناكتيفي مود اورتو ايفويت. هنا كيقول لي واش باغي تيفاسي لي زوبجي سورس، تنقول ليه وي، يعني ما كنخليهاش ان، تنكليكي على او اونطري اوتوماتيكمون كيتقلب. هنا بقى لي واحد الخط زايد غادي نقول ليه اجيستي. فوالا نفس العمليه غادي انسيري بها لي بلوك الاخرين. دونك غادي نحاول نسرع واحد شويه، دونك لحقاش نفس الطريقه اللي خدمت بها الطواليت هي باش غادي نخدم مثلا لافابو والفور ليفي والطيط دولي ولا طابل امونجي. فوالا دونك كيف ما شفتو حطيت انا دابا لافابو طابل امونجي، حطيت الفور لا بلاك ديال الفور وحطيت ليفي. هنا حطيت دي طيط دولي. دونك غادي نزيد هنايا، غادي نزيد الدوش وغادي نزيد بلاكار. الدوش لحقاش ما لقيتوش عندي مع لي بلوك نورمالمون هادو راه كيتيليشارجاو، راه كاينين في الانترنت. دابا نشوف نصيفط لكم واحد اللين منين تيليشارجيو. هنا مثلا كاينين دي بينواغ، مي انا ما غاديش نحتاجو لحقاش بينواغ غادي يخصني على الاقل واحد 1.80 في لا لونغور، و 1.80 انا ما عنديش تما في الدوش. دونك غادي نحاول نصاوب دوش ندير 90 سنتيم، هذا 90 سنتيم في هذا لو كوان هذا.
دونك غادي نحاول نخدمو بطريقه سهله. دونك غادي نشوف هنايا الا عندي مثلا شي بلوك. دونك غادي نكري دوطر كالك ونسميه بلوك، نعطيه حتى هو لا كولور روج يمشي مع لا كولور ديال لي بلوك اللي ديجا نزلت. هنا غادي نختار الكالك اللي كرييت وغادي نجي نطراسيه. دونك غادي نعطيه نصوبو على برا عاد ديبلاسيه. دونك 0.9 غادي طاي ستوندار تابيلاسيون 0.9. نديبلاسيه شويه. من بعد ناخد ديكالي 0.05 في لا ديستونس دو ديكالاج ونديكالي على لانتيريور. غادي نحاول اغوندي لي كوتي ديال هاد الديكالاج. دونك غادي نجي ناخد اوتي الغاكور باش ناكتيفي لو غايون. غادي نقول ليه ار اونطري ونعطيه مثلا 0.05 في لو غايون. On sélectionne le premier côté, deuxième côté. On va entrer pour rappeler dernière commande. C'est la manière entrer pour rappeler. Je vais aller les quatre côtés. Voilà. Ensuite, on va dire par exemple le cercle هنايا. Voilà. باش كنبين لكم كوا هذه المجرى ديال الماء. من بعد كندير واحد المساله واحده اخرى. غادي نديكالي غادي نحاول نديكومبوزي هاد يعني الديكالاج اللي درت على الانتيريور. دونك كنسيليكسيونيه كنديكومبوزيه باش نبين داك لابونت هذوك الخطوطه اللي كيبينوا ليا لي جوان ديال لابونت ديال هاد الدوش. دونك ملي كنديكومبوزي هاد الخط هذا كنجي كنقول ليه هنايا ديكالي ونعطيه 0.025. نجي هنا عاوتاني من التحت. من بعد غادي ندير واحد لين دياغونال غيجي من هاد النقطه هادي. غادي ديزاكتيفي مود اوتو لهاد النقطه هادي ونحاول نيتيريه اللور شي شويه. فوالا انا غادي ناجيستيه من الداخل. اجيستي هاد لي لين هادو اللي زايدين عندي هنايا ونكون بهاد الطريقه صوبت السامبول ديال الدوش. من بعد غادي نرجعو كوم بلوك. دونك كنمشي لكري بلوك دوش السميه ديالو ضروري نعطيه السميه ديال بروميير ايتاب. دوزيام ايتاب تنقول ليه شوا دي زوبجي كنسيليكسيوني كومبليمون بلا سيليكسيون فير من لا دغوات لا غوش. من بعد كنفاليدي اونطري. من بعد كنقول ليه شوازي ان بوين يعني لو بوين دانسيرسيون وكنمشي نسبيسيفي لو بوين دانسيرسيون. غادي ناخد هاد لو بوين هادي هاد بوين ديكستريميتي تنكليكي عليها. هنا ديجا سيبريمي اوكي باش ميبقاش يطالع عندي تما صافي. من بعد كنجي نانسيري في هاد لو بوين. كنجي لاوتي الانسيري بلوك كنجي لا ليست كنقلب عليه دوش اوكي ونانسيري. هنا مننساش ناجيستي هاد الخط هذا اجيستي اونطري ونحيدو. فوالا وانا صوبت يعني البلوك ديال الدوش. من بعد غادي نصاوب بلاكار. غادي ندير واحد البلاكار هنايا. غادي نحاول نديكالي هاد الخط ب 60 سنتيمتر 0.6 في الديكالاج. entrée pour valider et entrée pour rappeler 0.10 l'épaisseur de mire. On décale à l'intérieur. هنا منساش نحيد هاد الخطوط هادو اللي تزادو عندي هنايا. اجيستي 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 هذا نسيليكسيوني مانيير ونحيدو. من بعد غادي نصاوب داك الكادر ديال البلاكار. اول حاجه كندير واحد جوج ديال لي لين طراسيهم هنايا. هنا مننساش نشونجي الكالك. ناخد كالك زيرو لين entrée pour rappeler